وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا من المطبخ الفرنسي، تشيكن سوبريم ولا أطيب. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: صدر دجاج، مكعب ماجي، كريمة طبخ، 2 ملعقة كبار زبدة، فلفل أسود، ملح، ربع ملعقة صغيرة فلفل أبيض، 50 جرام طحين، 50 جرام زبدة، ملعقة صغيرة حامض. منحط الفلفل الأسود والملح على الدجاج من المي التاني. على نار متوسطة منضيف ملعقتين زيت زيتون وملعقتين زبدة. هلأ منبلش نقلي الدجاج. وهيك الدجاج صار جاهز معنا، بنحطه على جنب. خلينا نبلش هلأ بالصوص. على نار متوسطة بنضيف الزبدة، بس تدوب معنا الزبدة بنضيف الطحين وبنحركن كتير منيح. بنضل نقلب حتى يستوي معنا شوي لطحين. هلأ منضيف 500 ملي من مرقة الدجاج. مرقة الدجاج منضيفها على دفعات ومندلنا عم نحرك. أنا ما كان عندي مرقة، استعملت مكعب ماجي مع 500 ملي مي سخنة. هيك صارت معنا الصوص جاهزة لنضيف لها كريمة الطبخ. هلأ منضيف كريمة الطبخ ومنحرك. منضيف فلفل أبيض، ملعقة الحامض، والملح حسب الرغبة. إذا كانت الصوص سميكي معنا فينا نضيف لها شوية مي. وهيك أكلتنا لليوم صارت جاهزة. ألف صحة.